فعلمني أن لا أشتاق. المبدع في بليغ الطائف في العهد الذهبي للطائف، وكلنا عشناه في تلك السنوات الجميلة في الطائف وتخطيطه السليم والمجاري والهذا، وما كنا نشعر بأي مشاكل المياه ومجرى السيل. وأفضل مشاريع الطائف اللي تمت اللي هو مجرى سيل وادي وجه، وإحنا نخبر قبل كيف كان، تعلم مننا بهذا الموضوع. وأنت ترى الآن الأمطار سواء في جدة وهنا وهنا. إيش تقول بالنسبة للكلمة هذه وذكرياتك أيام الطائف وأيام كذا دكتور حسن؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الأمطار خير نعم. وبركة، وكلنا نتباشر بيها ونقول الحمد لله، هذه نعمة من الله سبحانه وتعالى. اتفضل. وكلنا نقول الحمد لله، ربنا أكرمنا وأنعمنا وكل البلد ما في أحد على فكرة اللي يحب المطر، لأنه هذه فيها خير وفيها اخضرار الصحراء وفيها نمو الزرع والبهجة والجمال والترفيه والنزهة لخارج المدن إلى آخره. حتى الدعاء حتى نعم كلنا. وإحنا دائما وأنت عملت دكتور بجدة مع الفارسي. الحمد لله الحمد لله نعم احسن اداء. والحمد لله انا افخر انه على ايامي، وانا ما اقول على فكره غير، كان خير كثير في ايام ما بديت في بلديه الطائف في عام 1400 الى 1413. كانت كثير من المشاريع البارزه بحق اللي انا اذكرها، اللي هو وادي وجه، النفق وادي وجه لتصريف السيول، ووادي والطريق الجانبي على اليمين وعلى اليسار كان اكبر مشروع بحق، لانه ما كانت الطائف تعرف الطرق الكبيره اللي هي بعمق او باتساع 83 متر على فهذه كانت قفزة كبيرة جدا، حتى لدرجة أنا أتذكر جات مطر بعد ما انتهى النفق السيل، فكانوا في الدفاع المدني بالميكروفون يقولوا إلا ساكن على وادي وجه الليلة ما يبات على فكرة، يبعد عن هذا عن بيته. فأنا قلت سمعت الكلام ده، كيف ده؟ إيش ده الكلام؟ كلمتهم قلت لهم خلاص. قالوا إيش خلاص؟ قلت لهم ما عاد في مشكلة سيول، السيل بيمشي من تحت وادي وجه. كانوا الدفاع المدني يقول ترى تكتب الكلام ده وانت مسؤول عنه اذا لا سمح الله صارت غرقة الطائف. قلت لهم انا هذا خير الدولة والحمد لله في الطائف وانا مسؤول عنه الحمد لله. هذا النفق مو يسع طائف يسع امطار عادية، يسع امطار ممتازة وغزيرة الى اخره. فالحمد لله ده احدى المشاريع، واليوم الحمد لله ربنا اكرمنا بالمطر في جدة وانا اعتبرها نعمة. والان الحمد لله كلموني اهلي انه المطار بدات تعود في جده مره ثانيه. خير ونفرح بيها وكل واحد يفرح فيها، وان شاء الله هذه كل الاشياء دي تعم على بلدنا بلد الخير ان شاء الله. شكرا. الله اشتقت اليك فعلمني ان لا اشتاق. علمني كيف اقص جذور هواك من الاعماق. اشتقت إليك فعلمني أن لا أشتاق. علمني كيف أقص جذور هواك من الأعماق. علمني كيف تموت الدمعة في الأحداق. علمني كيف يموت الحب وتنتحر الأشواق. اشتقت إليك فعلمني أن لا أشتاق. علمني كيف أقص جذور هواك من الأعماق. اشتقت إليك فعلمني أن لا أشتاق. علمني كيف أقص جذور هواك من الأعماق. علمني كيف تموت الدمعة في الأحداق. علمني كيف يموت الحب وتنتحر الأشواق.